أعلنت دائرة الإعلام والثقافة في التجمع اليمني للإصلاح اختتام فعالية الذكرى 32 لتأسيس التجمع اليمني للإصلاح، وتقدمت بالشكر الجزيل لكل من أسهم في هذا الاحتفاء من الأحزاب والقادة والسياسيين والإعلاميين والناشطين ومن منتسب الحزب أو من خارجه. أوضح نائب رئيس دائرة الإعلام والثقافة عدنان العديني في منشور على الفيسبوك أن الاحتفاء بذكرى تأسيس الحزب كان احتفاء بالسياسة وبحق الناس في الحرية بعد التنكيل الذي تعرضت له من قبل مشاريع التخريب الساعية لإحلال السلاح محل السياسة وفرض المنطق الفئوي محل إرادة الجمهور. وأشارت إعلامية الإصلاح إلى أن المشاركين في الاحتفاء بميلاد الحزب قالوا كلمتهم في وجه أوهام القدرة على سلب جمهوريتهم ومنجزاتها الفارقة ومنها التعددية السياسية التي بات الانحياز لها انحيازا للجمهورية اليمنية ورفضا لأضطادها. وأكدت إعلامية الإصلاح أن الحزب ولد من رحم الوحدة واسعة الأفق، ولن يكون بأقل من تلك السعة، بل سيكون على الدوام ملكا لمن ضمهم ذلك الأفق اليمني الكبير. وجددت إعلامية الإصلاح العهد بالوفاء لنضالات الأحرار ورواد المشروع الوطني الرافضين للسلالة والمناطقية والتمزيق ومقاول الانقسامات. ودعت إعلامية الإصلاح الجميع إلى إحياء ذكرى ثورة 26 من سبتمبر المجيدة وثورة 14 من أكتوبر بالزخم اللائق بهما.